لحساب الجولة 15 والأخيرة من مرحلة ذهاب بطولة الرابطة المحترفة الأولى الجزائرية بين السلطان لويسما الاتحاد المتصدر والعميد البطل الجريح في هذا القسم الأول من بطولة الدوري شباب قسنطينة بمعاناة كبيرة في المركز التاسع. طويلة بين الفريقين 8 دقائق لعب ولا كرة ولا هجمة خطيرة. ممكن هذه كرة أولى للشباب ملعوبة. المحاولة كانت من بالمختار يحاول على التصويب بيلعب المباراة ثم الالتحاق بتربص الخضر. تعود الكرة مرة أخرى من جديد كرة وهجمة معاكسة. محاولة للشباب هي جول تضيع. فرصة خطيرة المطالبة بالبينالتي من شباب قسنطينة لكن أي شوارع مفتوحة في دفاع اتحاد العاصمة. كرة كانت ممتازة جدا اللمسة والعملية والمحاولة الخطيرة على مرمى محمد لمين زماموش 54 سنة للموسم الثاني على التوالي في الإطار الفني بالنسبة للشباب. وكرة ملعوبة سأتحدث بعد حين عن الأزمة المرشحة للخلافة بالنسبة لعبد القادر عمراني. كرة أخرى وهجمة خطيرة جديدة من جانب الشباب. ينطلق بقوة يحاول ردة الفعل أمير سعيود. ينطلق سعيود يمشي أمير يهرب أمير يعدي أمير كرة ولمس الباس التمهيد مرة أخرى سعيود جول لا سعيود يطالب بالبينالتي. جمهور الاتحاد يحتاج هجمة مثالية مرتدة تصويبة قوية مرة أخرى على الاتحاد يرد الفعل بعد كرة أمير سعيود. هجمة كانت ممتازة سريعة ليست المرة الأولى التي يدير فيها مباراة لويسما CSA. هذه الكرة سعيود ايش يعمل سعيود؟ يساوي كرة لمست في اليد. هذه الكرة وهذه العملية واليد كانت بعيدة عن الجسم وضربة جزاء كانت مستحقة للاتحاد. كرة تلعب مرة أخرى لكرة القدم أنه لما تكون اليد يعني في حالة غير طبيعية وبعيدة عن الجسم. وهذه الكرة جول ممتاز روعة. التصدي من شمس الدين الرحماني يتألق الرحماني يبدع الرحماني في هذه الكرة يعني يستعمل كل الخبرات ويعرف النوعية التي يتميز بها الكاليتي اللي عند أمير سعيود في الكرات الثابتة والركنيات. هذه كرة لمسة القائمة الثاني المقاسية الازدواجية. أجواء هستيرية أجواء مجنونة متابعة عشق وفاء. هؤلاء يعني متى يكون شفائهم متميز في حصد النقاط. اتحاد الجزائر هنا في العاصمة الجاي 5 انتصارات في بلوغين امام دفاع تجنان 3-1 اهلي برج بعريريج. وهذه كرة ومحاولة للشباب كرة لافتتاح النتيجة كلها. التصويبة خطيرة التي لم يقدر على التهديف فيها في 13 مباراة بعد ماتش الخسارة الوحيدة هذا الموسم في الساورة امام الشبيبة 3-0. هذه كرة ومحاولة خطيرة جول الله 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 الله. بابا صنفور يفتتح التسجيل والكرة تدور مليح بالنسبة للاعبي الشباب. يلدغ الاتحاد قبل نهاية الفترة الأولى بخطأ كان كبير. لعب الكل في الكل. لويسما تقدم للهجوم وأكيد يعني هناك كانت ثغرات في محور الدفاع بعد هذه الكرة الأخيرة والمحاولة من جانب إسماعيل بالقاسمي. يلقى الثغرة يلقى الطريق لمرمى محمد لمين زماموش. أحباء السنافر أحباء الشباب يتنفسون السعداء. شوف الكرة ممتازة رائعة كانت اللمسة الفنية والتصويبة والمغالطة للحارس محمد لمين زماموش. إسماعيل بالقاسمي يعيد البسمة لأحباء الشباب. ممتازة كانت الفات ممتازة كانت المراوغة في مهب الريح. مشى راح بن يحيى وبالقاسمي يحيي الأمال من جديد بالنسبة لشباب قسنطينة. 1-0. محمد أمين حامية يحاول كرة من سعيود لكن تعود غضب جماهير الاتحاد على هذه الكرة الأخيرة وترجع مرة أخرى هجمة معاكسة. الكونتر اتاك للشباب خطير من جهة اليمين
المحاولة والكرة من جانب خدير يعطي كرة بالقاسمي سحب الهدف بالقاسمي. الضيوف بهدف مقابل 0 للخضورة أمام سوستارا، وسوستارا في حوار هذا اليوم بالنسبة للخضورة: شمس الدين رحماني، محمد بن خماسة 27، عبد الرؤوف بن غيث 23، حمزة كودري 7، فوزيايا 17، محمد أمين حامية. كرة الهدف الثاني تضيع. محمد لامين بن مختار. كان هذا الشيء كبير. هذه فكرة تقريبا عن غرفة الفار، الغرفة التجريبية في عملية الهدف. بالقاسمي تميز بمهاراته بفنياته بسحره العالي، وذي كرة ومحاولة للتعديل والتدخل من دفاع الشباب 2018 2019. هذه كرة الازدواجية كلها. روعة كانت ممتازة جميلة حلوة من جانب محمد أمين حامية كاد يعدل النتيجة بلقطة ممتازة، لقطة فنية رائعة بعد كرة من عبد الرؤوف بن غيث. شوف الاستقبال، يا سلام، الاستقبال كان رائع. الكرة بعض السنتيمترات القليلة على القائم الأيمن بالنسبة للحارس، انتظار الحلول التي تأتي من بنك الاحتياطيين بالنسبة للمدرب الفرنسي المدافع السابق للومان ليل وغرونوبل تيري فروجي. ترجع كرة أخرى من جديد، سعيود، أمير يتدخل الدفاع. ترجع مرة أخرى، ما زالت الكرة والضغط كبير من هجوم الاتحاد من جديد. ما زالت الكرة، سعيود، أمير يتحرك، أمير يصوب كرة أخرى، ترجع وتعود مرة أخرى بالقاسمي، يضرب بالقاسمي، يهرب بالقاسمي، يعدي. أعطيني الصورة، أعطيني الكرة وين؟ كرة مرة أخرى ممتاز، ملا بالقاسمي، ملا إسماعيل، اسماعيل بالقاسمي. تمشي رضوان ولد اتحاد بالعباس. ترجع مرة أخرى رضوان شريفي من جديد، التوزيع على الكرة اليسارية على القائمة الثاني، والكرة الرأسية من ربيعة مفتاح. 6 أهداف للكونغولي المحترف السابق، للبنزرتي التونسي وللوكر القطري. واليوم يعني بكرة الربيع مفتاح كودري، واليان جول. لا هناك صافرة الحكم فاروق ميال تلغي هدف التعادل بالنسبة لاتحاد العاصمة. هناك رفع راية. التسلل من ربيع مفتاح، الربيع اللي كان قادر على التهديف منذ أول كرة قبل تصويبة حمزة كودري. هدف آخر يعني سليم كان موقع ربيع مفتاح. ثم في العملية الثانية أنه مفتاح بعد صعود الحارس وخروجه من منطقة، كرة من الركنية للاتحاد، كرة ملعوبة فوزيايا، الرأسية من بن يحيى. جول محمد بن يحيى يكفر عن ذنبه، يكفر عن عملية هدف الأول لشباب قسنطينة. المدافع الهداف يقول: لا صوت يعلو فوق صوت البهجة في ملعب عمر حمادي. اتحادي مش عادي بالنسبة لاتحاد العاصمة، اللي يسمع على ركنية، على كرة ثابتة. محمد بن يحيى بعد خطأ الهدف الأول أمام إسماعيل بالقاسمي يتمكن من التهديف. إصرار وعزيمة كبيرة من جانب لاعبي الاتحاد، وحده دون رقابة في القائم الثاني. الترويض ياخذ راحته، يصوب كرة تضرب في رحماني وتدخل للشبكة. 1-1 مباراة جديدة بين الاتحاد والشباب بهذه الكيفية. ومحمد بن يحيى لما يغيب المهاجم إبارة يجد الاتحاد نفسه من خلال تنفيذ هذه الكرة الثابتة. ملعوبة الكرة من فوزيايا، يلعب كرة ثانية، تضيع الكرة من محمد أمين حامية المقدم من جانب اتحاد الجزائر. كاديغو ارسي البوركيني، ترجع الكرة، توزيع ممتازة الرأسية وسهلة للحارس. 15 والأخيرة للرابطة المحترفة الأولى الجزائرية. مباراة متقدمة نظرا للاستحقاقات العربية لاتحاد الجزائر. كرة ملعوبة من جهة اليسار، شريفي، جول محمد أمين حامية ساكنة القلوب،
وسالبة العقول. اتحادي مش عادي، شعبية أكثر من نادي لأولاد الكهرباء أولاد الباجة. الروسونيري الكحلة والحمراء، نار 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 في حي سوستارا. عندما تغيب الشمس يظهر القمر الاتحادي، يظهر محمد لمين حامية الحمراء والكحلة الغالية. دنيا بلا بها فانية. الاتحاد فخر الجزائر العظيم في نومان يقلب الطاولة، يعود من بعيد أمام شباب قسنطينة. اتحادي مش عادي هذا الموسم بهذه الكيفية ممتازة. رفيق بودربال يعطي كرة لمختار بن موسى، أوبا في المرمى، حامية ما يضيعش، حامية ما يفلتش، حامية يحطها في الشبكة. الله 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 الله. 2-1 ممتاز جدا ممتاز جدا. وراء هذا الهدف بعملية مثالية، ال1 2 3 فيفا لويسما 1 2 3 على مستوى الكرات. 1 2 3 في الشبكة، حامية يحطها ويسجل ثالث الأهداف في عداد هذا الموسم.